السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اش اخباركم؟ بخير، احوال طيبة، ان شاء الله تكونوا ديما بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنصايبوا كراطان كما كتشوفوا في الصورة. هاد الكراطان بتاع الشامبينيون والقوق. غادي نحتاجو لهاد الكراطان المواد اللي كنشوفوا قدامنا، وهما عبارة عن الشامبينيون. الشامبينيون انا خديت conserve معلب، وانتم لا عندكم خضر ديروا الخضر، غير هو خصكم تغسلوه مزيان وتقطعوه lamelles يعني، وعاد تحمروه كما نحمر انا هذا شوية. وعندنا لانشون، وعندنا القوق. عندي انا القوق مكونجلي، الا عندكم نتوما frais غادي تسلقوه نص سلقه في الماء، شوية دقيق بالملح، قبصه بالملح، وتحطوه على جنب. من بعد نقول لكم شنو كنديروا له. وعندنا جوج طراف ديال pain de mie. هاد ال pain de mie كنت صايبته معكم، غنخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. جوج طراف منه، ما عندكم الا ما صايبتوش يمكن لكم تاخذوا ال pain de mie اللي كيتباع في الاسواق التجارية. 3 د البيضات، عندنا جوج معالق كبار د المعدنوس، وعندنا ضرس نتاع الثومه كبير. اللي ما كيبغيش الثومه والمعدنوس يستغنى عليهم، يا اما يستغنى، اللي ما كيبغيش الثومه يستغنى عليها، واللي ما كيبغيش المعدنوس يستغنى عليه. وعندنا البارميزون 4 المعالق كبار râpé حكوك. وعندنا ال bouillon يعني المرق نتاع الدجاج اولا المرق ديال البقري اولا الغنمي اللي عندكم. انا درت كنور ودرت له ورقدته طلقته في الماء 300 مليلتر. اللي عنده مرق الدجاج يستعملوه، هو يستعمل مرق الدجاج. انا درت عا كنور اللي عندي موجود دابا. والملح، البزار، ومعلقة الزيت باش غادي نحمروا الخضرة، ومعلقة باش غندهنوا ال moule. وخلاص moule اللي غيدخل الفران كيف ما كان ال moule اللي موفر عندكم متوفر عندكم. نتوما الا يعني غتسلقوا الا عندكم يعني خضر طري ضروري ما تغسلوه وتنقيوه وتسلقوه. الشامبينيون نفس الشكل حتى هو، الا كان عندكم الطري غتغسلوه وتقطعوه lamelles بحال هكا، وغتسوطيوه في الزيت. كنبقى نسوطي على نار ما بين وبين. كنزيد زدت عليه معلقه صغيرة ديال الخل. نتوما عندكم عصير الحامض ديروا عصير الحامض، انا عندي خل التفاح درت خل التفاح. ما عندكمش عصير ديال الحامض الليمون ديروا معلقه د الخل صغيرة. صافي وكنبقى نحرك. بالنسبة للشامبينيون طري غادي تبقاو طيبوا يعني تحركوه حتى ما كيبقاش يطلق الماء ديالو، ويكون ديك الساعة توجد هذا الطري. ما بالنسبة للمعلب راه كيكون déjà طايب. انا غادي غير نصوطيو باش يدي اللذة ديال المليحه والابزار، تبنن شويش. صافي ملي كيكون نخليه هو كيتحمر، نجي انا في هذا الوقت ناخذ داك ال pain de mie ديالي. الا كنتو خديتو ال pain de mie ديال السوق، يعني من شريتوه، غادي تحيدوا له داك القشرة الفوقانيه وتاخذوا غير البضعه ديالو، غير الوسط ديالو. كي كتشوفوا انا عندي pain de mie كبير على ود ال moule اللي درت فيه كبير. نتوما غادي تاخذوا 4 ديال les pains de mie، 4 الطرف، حيدوا له ديك القشرة البرانيه، كتبقى غير البضعه الوسطانيه هي اللي غادي تستعملوا. كنقبطوا زلافه كبيرة غيتساعوا فيها، وهذاك ال bouillon مرق الدجاج اللي عندي غادي نسقيه بالثلث ديالو، نسقيه به هذاك الخبز، يعني غنفزقو هذاك ال pain de mie وديك البضعه خصني نفزقها بديك المرقه، والماء باقي المرقه غادي نخليه لان مازال غنستعملو. هي كنفزقو غير بالبعض، بعض المرقه والشي الاخر نخليه. المهم خاصني البضعه تكون فازقه، نخليها على جنب تشرب المرقه ديالها. ونوجد انا، لانني خاصنا نحكو داك الضريس ديال الثومه. غنمشي نجيب الحكاكه والطبيصيل فاش غادي نحك الثومه. انا اعتمدت باش ما نقطعش كاع الفيديو، على اساس باش تشوفوا les étapes، كل المراحل كلها تشوفوها، ما تفوتكم حتى لقطة. وينجح معكم ان شاء الله هاد الكراطه. نحك الثومه هناك، راه الشامبينيون ديالي راه كيتقلى، مرة مرة كنحركو. ولكن غادي يتقطع ان شاء الله. هاد الكغاطان باش تنوعوا به الطبلة، يعني بقاش بنادم ديما حاجة اليوم وغدا، بنادم ينوع شويش وصحي تا فيه غير الخضرة، يعني ناكلو شوية القوق. مرة مرة كنزيد في البوطه على ود القوق، لان لا خليتو البوطه مجهده راه كيبقى يطرطق كيطير. داكشي علاش خص القوق، pardon، champignons ماشي القوق، ال champignons. دابا غنزيد البزار والملح ونحركو، نبقى مرة مرة نحركو. ناخذ ال pain de mie اللي كيكون فزق في ديك المرقه، كنفرتتو نفرتتو، كنفرتتو بيدي لان الفرشات ما ساعدتنيش، ما عاونتنيش. غنفرتتو بيديا مزيان لانه راه déjà فزق بالمرقه كي قلت. كنحاول نفرتتو مزيان. غنزيد عليه ديك الثومه اللي حكيت والمعدنوس مقطع رقيق، وغنخلطهم نخلطهم مزيان باش تدخل ديك الثومه. خصها تدخل مع داك ال pain de mie، تخلط معاه مزيان مع المعدنوس والثومه وال pain de mie. دابا نستعدو باش ندرسيو ال moule ديالنا. كندير تفريشه ديال القوق، شاط لي القوق غادي نديرو في congélateur، ما نخليهش على برا. دابا غندير فوق من القوق غادي ندير لانشون اللي قطعته en petits dés. يمكن لكم ديروا لانشون، ديروا مرتديلا، ديروا كاشير، ديروا jambon مطبوخ، اي حاجة عندكم موجودة، اي حاجة يمكن لكم تستعملوها، اللي كاين واللي متوفر عندكم ديروه. فوق منه عاد كندير الشامبينيون، تا هو كندير له تفريشه نقادها. دابا كنغطي الكل بهذاك ال pain de mie اللي خليت، النص ديال ال pain de mie اللي خليت كنغطي به هادشي كلشي من الفوق. نحاول نستفو نقاد باش كل بلاصة تاخد حقها. دابا غادي نمشي نجيب زلافه ونجيب البيض. كنزيد عليه ديك المرقه اللي بقات ليا، ال bouillon اللي بقى ليا نزيدو ونطربو مزيان، نحركو مزيان، نخلطهم بجوج بيهم. صافي غادي نكبهم فوق الخليط كامل اللي عندي. ناخذ الفرماج ديالي، وغادي نغطي به الوجه ديال الكراطه، ندردرو من الفوق. اي فروماج عندكم، انا درت الاحمر، نتوما ديروا اللي كاين. بارميزون كيجيب البارميزون حسن. غادي نكونوا سخنا الفران ديالنا على 200 درجه، تيسخن مزيان، وغادي ندخلوا الكراطان ديالنا يطيب ما بين 20 حتى 35 دقيقة على حسب الفران. شوفوا الفران وكي داير. ملي يطيب لنا من التحت غادي نطفيو لتحت ونشعلو الفوق باش نخليوه يتحمر لينا الفرماج، تحمر لينا الكراطان من الفوق. وها الكراطان ديالنا خرجناه من الفران كي كتشوفوها هو. كنتمنى يعجبكم وتجربوه. خليتكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.